فؤاد، شو هالصوت؟ لك معلم هذا واحد شحات عم يزيد حجر، عيفه عيفه. شو عيفه عيفه؟ اطلع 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 جيبه اطلع. معلم هذا واحد مجنون، الله دقيقتين وبيروح. سماحة جيبه، لا اطلع انا جيبه، ليش عم يكسر الازاز؟ روح جيبه. طيب يا معلم. وقف وقف، ليش عم تزيد حجر؟ هاك بدي زيد حجر. معلم معلم عم ينادي لك، تعال. ليكو معلمين، هذا اللي كان عم يزيد حجر. ليش كنت عم تزيد حجر على الازاز ليش؟ مجنون يعني، في شيء بمخك بدك تكسري الازاز؟ بشو ضريتك انا؟ ما بخليني افوت على المحل هذا. وانت ليش ما عم تخليه يفوت على المحل؟ هيك معلم هيك، طلع على منظره بده يفوت هيك يخرب المحل ويطلع، لهيك انا قلعته ما خليته يفوت على المحل. لا مو مشان هيك. لكن مشان شو؟ ليش ما عم تخليه يفوت على المحل؟ اذا عم يقول لا. يا معلم ما في لا سبب ولا شيء، بس مشان ما يخرب المحل ويسخه. يلا اطلع. اتركه اتركه، خليني افهم بس شو في. تعال تعال اخي تعال. روح. شو بدك يا اخي؟ شو بدك؟ في شيء بدك تقول لي اياه؟ شو؟ اخي هذا هذا شو؟ معلم انا وكرمال الله والله لزومه على الفاضي، اطلع. اتركه لشوف، اتركه خليه يحكي. خير يا اخي شو في؟ اخي هذا كان ما عم يدخلني مشان ما احكي لك. ليش شو بدك تحكي لي ليش؟ شو عامل؟ هو برا انا سمعته. الو ايه يا احمد، لا تاكلها من اليوم بدك تطلع المحل بلا هي شوي وبشرب من الغنى، لا تاكلها. ايه مسويات اليوم السهرة على حسابي، حتى الاكل على حسابي وكل شيء على حسابي، يلا نسهر سهرة طيبة. خلص لا تاكل هم، عم بقول لك انا بدي اسرق. يلا روح روح بعدين بحكي معك، بدي افوت على المحل. يلا سلام، خلص bye. والله انا كيف انبسط احلى انبساط، ما عم يحس علي. حرام تعمل فيي هيك، حرام. شو دخلك ولا؟ لا تدخل، يلا روح من هون. اخي حرام تسرق، حرام، الزلمه مأمن فيك. انت لا تتدخل. اخي لا تدخل، حرام. شو دخلك؟ ما بدك لا تتدخل، روح من هون. حمل يضربه ضرب. انا اللي صار. شو؟ شو عم تحكي انت؟ ايه والله. هذا الحكي اللي عم يقوله مزبوط؟ لا لا معلم لا تصدقوه، ما بتصدقوا هذا. شوف الشحات كيف بتصدق هيك شحات انت؟ اخي هذا اللي صار والله العظيم. لك تفيه عليك، انا اللي امنت فيك عم تطعني بظهري، ولك من امنك ما تخونه ولو كنت خوان. فيه عليك يا حرامي، انقلع احسن ما اجيب لك الشرطة، اقسم بالله بخرب بيتك، انقلع. حطلع حطلع. فيه عليك خطي الواطي. تعال شوف انت شو بتشتغل؟ ولا شي بشتغل، بارك بهالشوارع. كتر خيرك يا اخي، انت كشفت لي هالخاين هذا اللي كان عم يسرقني طول هالفترة وانا مالي حاسس. ولو معلم ما عملت غير واجبي. ما علي الا شو رايك تشتغل معي هون وبستأجر لك انا هون غرفة بتيجي بتسكن فيها، وبدل ما انك عم تنام بالشارع هي غرفة بتسكن فيها وبتعيش فيها وبتشتغل هون، بتاكل وبتشرب من المحل. والله يا ريت يا معلم، كون فضلت على راسي. لا تحكي هيك، الفضل لله عز وجل. خذ لله هاي مصاري، روح اشتري اواعي وظبط حالك وتعال بكره داوم عندي، okay؟ تمام معلم، كتر خيرك، الله يرزقك يا رب. الله معك حبيبي، مع السلامة. الحمد لله الله رزقني.